طب شباب اهلا بيكم، مرتاحكم مستر بيت، واهلا بيكم في فيديو جديد وفي حلقه جديده. الحلقه رقم 25 من جنشن امباكت. اخيرا رجعت للسلسله بتاعتنا في جنشن امباكت. ليه بقول لكم رجعت لها؟ لاني ما لعبتش اللعبه دي شهر. يا ادي لي شهر بالكامل ما لعبتش اللعبه دي خالص، فدي حاجه مش متوقعه مني، لكن انا رجعت لها تاني. ليه رجعت لها تاني؟ لان في ابديت جديد نزل، والابديت الجديد ده نزل معاه شخصيه جديده، خمس نجوم، شخصيه ممتازه في الدي بي اس، وعاوز اكون بجيبها، النهارده لو انا حظي حلو معاكم. يا ريت شباب تقف في فيديو دلوقتي وتدعوا لي. يا ريت فعلا تقف فيديو وتقولوا لي، لان انا فعلا متحمس اني اكون بشوف اذا كنت ممكن اجيب الشخصيه دي ولا لا. بالاضافه لو عندنا وقت هنكون بنكمل باقي القصه بتاعتنا في جنشن امباكت. فتعالوا نبتدي مع بعض ونشوف الشخصيات بتاعتنا اللي احنا موجودين في الابديت الجديد، وهي هو تاو. فاوكي، اللي هو هو تاو دي. هو تاو شخصية 5 نجوم من الاس اس تير، اللي هو اعلى تير ممكن تتخيلوا. شخصية ممتازة في الدمج، وانا عاوز يبقى حظي حلو لو مرة حظي حلو في شخصيات ليميتد زي كده، ويطلع انا معايا 6000 جوهرة، معايا 13 واحدة، فانا ممكن افتح مثلا 40 بوكس، 40 وش. انا وحظي فعلا. تعال نفتح اول 10 مع بعض. اوكي. اوكي، مش 5 نجوم، بس تعال نشوف ايه اللي هيجي لي. قوس ملوش اي 30 لازمة. ده كويس جدا. اوه سوما، كويس. اوكي. شخصية كويسة جات لي. سوما. كل ده ملوش اي 30 لازمة، شكرا. بس سوما اخيرا جالي. سوما ده على فكرة ممتاز، حلو جدا. شخصية جديدة جات لي الحمد لله. وخدنا منه حاجات. بالنسبة للشوب، في شخصيات في الشوب ممكن نشتريها. مش مصدق عينيا. بنت اشتريه. بنت ده احسن شخصية في السبورت في اللعبة، شكرا بنت، شكرا. انا اشتريته وانا مبسوط اني اشتريته. محدش يناقشني في الموضوع ده. انا اشتريت بنت وانا مبسوط جدا. انا كنت عاوز اصلا بنت يجيلي من الوش ده. اه ماي، اخيرا شخصيه حلوه كده. معايا شخصيتين فاير جداد، ثوما وبنت. ولو هختار في الايه، لان بنت برضو اس تير في السبورت، اس تير. تعال نفتح 10 تاني. اتمنى يبقى حظي حلو المره دي. لا، حظي مش حلو. حظي مش حلو. اوه، شخصيه جديده سايو. اوكي، مش شخصيه. اوه، تاني. ها. اوكي، جالي شخصيتين من شخصيتين سايو. اوكي تمام. هنفتح 10 تاني، بليز. اوكي، مفيش حاجه المره دي. اوه لا، 5 نجوم. 5 نجوم. ثانيه واحده، شفت حاجه 5 نجوم. يا اخيرا. انا محتاج اشرب حاجه. اخيرا جبتها. كده معايا 4 شخصيات ممتازين في الفاير. اوه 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 ماي جاد. اخيرا جبتها. جبت الشخصيه 5 نجوم. يس، دي بقى اللي هكون بحط عليها كل الدمج بتاعي يعتبر. كيتشينج مع الف سلامه، هتوحشينا. لكن هكون بفتح 10 تاني. ليه مش عارف، بس ممكن افتح 10 هنا. يعني الحاجات دي اللي هي لو انا فتحت كده ديتيلز وبصيت، في حاجات هنا حلوه جدا لو انا ممكن اكون بستخدمها بعدين. البو ده ممتاز، والسبير دي ممتازه. انا عاوز اعرف اساسا الشخصيه بتاعتي الجديده دي، شخصيه جديده. سايو وهاوتاو بتستخدم ايه الويبنز؟ سبير. بتستخدم سبير. طيب، حاليا تعالوا نجرب نفتح 10 هنا. على الاسلحه دي. ممكن يطلع لي سلاح حلو. ما طلعليش سلاح حلو للاسف. ما طلعليش سلاح 5 نجوم. مش مشكله، انا هجرب افتح 10 تاني هنا. طلع لي. اوكي، شخصيه الايس. كده تقريبا انا جبت الشخصيات كلها.
صدق ولا تصدق جبت كل الشخصيات اللي موجودة في الايفنت. هاو تاو، ثوما، دايونا وسايو. يا الله، يا الله على الجمال، يا الله على الجمال. انا مش عارف اقول لكم انا مبسوط قد ايه، فمش عارف اقول لكم انا مبسوط قد ايه. شكرا على الليفل، بيبي ليفل، بيج بيبي، بيج بيبي. اوكي. اوكي، انا هحتاج اغير التيم بتاعي بالكامل. التيم بتاعي هيتغير بالكامل. لو انا فتحت الميل كده اولا. اوكي، كليم اول. ماشي، ده اولا. ثانيا لما اروح على على السبيشال ايفنت. اوه. نو، نو. بعد كده نروح على البارتي سيت اب. للاسف فيتشل هتفضل، كيتشنج هتفضل معانا، ما تقلقيش يا كيتشنج، هتفضلي معانا. لكن بالنسبه لفيتشل، باي باي فيتشل. ويلكم هاو تاو. ويلكم، ويلكم هاو تاو. ونشيل ده. ويلكم بنت. بنت ماي مان. فين بنت؟ راح فين؟ انا اشتريته. راح فين هو؟ ولد بنت ما تلعبش معايا. اه بنت اهو. اوكي، ما عرفتكش. وانت سكروز، الشخصيه سبورت ممتازه، لكن انا عن نفسي مش محتاج سبورت دلوقتي، فهشوف اذا كنت ممكن اتبدلها بشخصيه افضل. فعشان اوريكم انا في الحلقه دي بس، جبت شخصيتين اس بلس. بنت وهو تاو. دي من دي بي اس ودي اليوتيليتي. انا مبسوط جدا، انا مبسوط جدا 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 وفرحان، وباين هرجع العب اللعبه دي تاني، هرجع العب اللعبه دي تاني، صدق او صدق هكون برجع العبها تاني. طب يا شباب، وانا حتى الان مش عارف هكون بعمل ايه اساسا. لكن لو انا فتحت كده الشخصيات، يتضح ان في شخصيه مهمه جدا انا عاوز اكون بجيبها. الشخصيه دي هي جينجو. جينجو اعتقد الجينجو اساسا ده شخصيه ميه، فده اللي هكون بنشن عليه بعد كده. ان شاء الله نكون نجيبه مع بعض. بالاضافه اني كنت ممكن اجيب بلاك كليف بول، لكن الفكره كلها ان السلاح المفضل هو ده. السلاح المفضل لدي الشخصيه دي هو ده، وانا للاسف ما هعيش ال 1600 ان اكون بفتح 10 تاني على ده، لاني فقير. فيا ريتني كنت فتحت على ده بعد ما جبت الشخصيه دي. بس ايه اللي حصل حصل، ايه اللي حصل حصل. فدلوقتي انا بالنسبه لي بنت هو اهم حاجه. بنت هو اهم حاجه بالنسبه لي، لازم يطلع، لازم اعمل له اسند على قد ما اقدر. وين كده. اوكي شباب، وصلت هو تاو ليفل 60. شيز كيوت. كيتشنج ليفل 70، فيتش ليفل 60، بنت ليفل 50. ولسه عاوز اكون بلفل الاخ ده، بس هحتاج شويه بلاوي من دول. دي سهله ممكن الاقيها، يعني دي سهله جدا ممكن الاقيها موجوده في الاماكن معينه. بالاضافه لاني عاوز اكون بلفل الاسلحه بتاعتهم. الاسلحه اللي انا مسكتها لبنت خليته اللاين رور، بحيث ان هو بيزود الدمج ضد اي كائن متعرض لباير او الكترو اللي هم معايا اساسا. دي معاها البلاك سورد اللي احنا شفناها الحلقه اللي فاتت. دي معاها الدراجون بينز لحد ما اشوف اذا كنت ممكن اقدر اجيب السبير دي. انا معايا 5 دلوقتي. بصوا انا معايا 5. فاللي هو انا لو قدرت، يعني لو قدرت خلال اخر قبل نهايه التايم ده اللي هو 18 يوم، ان اكون بفتح 10 تاني واشوف حظي يجي لي انا عاوز السبير دي. السبير دي هتبقى ممتازه للشخصيه، فهكون بشوف حظي. لكن حتى الان دي الشخصيه بتاعتي الجديده، وانا فرحان بيها جدا. لكن حتى الان انا عاوز اكون بوريكم ايه اللي ممكن نبتدي فيه مع القصه بتاعتنا في الحلقه دي عشان ما ناخرش كتير. طبعا شيرو قاعد ورا الشاشه بتاعتي عمال يلعب مع ليزا، عمال يرخم على ليزا. لكن خلينا بس نشوف، لان دي كده دي مشغول، يعني ما اقدرش اشتري الحاجه دي غير لما اكون بخلص السناب شوتس. طب السناب شوتس اللي هي المش بتاع السناب شوتس دي كده. تعال نروح نشوف هي فين. اوه ده موجودين هنا. هو الاخ ده، في واحد تاني يا الست العجوزه دي. اوكي فين هي الست العجوزه دي؟
يا اهي اهي يا لقيتها اخيرا. لقيتك انت اهو. about the camera. بام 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 بام. نايس. دلوقتي محتاج ارجع له. هو فين؟ موجود فين؟ اوكي موجود هنا. تعال نرجع له نسلم المهمة دي عشان نقدر نكمل القصة بتاعتنا. اوكي about the camera. خلصت لك الحاجات كلها. شكرا. عاوز مني ايه تاني؟ اخلص. شكرا مع السلامة. نايسو. دلوقتي القصة اتفتحت. القصة اتفتحت. لو تفتكروا اخر حاجة كنا محتاجين نجيبها بعد ما جبنا الجرس بتاع الكلينزنج، كنا محتاجين نشتري شوية طيارات ورق. فدي هتبقى كمالة قصة تحضير لجنازة ريكس لابس. بما ان دلوقتي معايا الشخصيه دي فمش هكون بركز كل اهتمامي على الشخصيه دي، رغم ان دي بقى فريندشيب 5، لكن هكون مركز كل حاجه على الشخصيه دي، واكون بحاول ارفعها ان شاء الله لليفل اعلى. فدي هتحتاج مني اكون بدور على السلك، والسلك ده اساسا مش صعب، الكلام سهل يعني. ممكن اقدر ادور عليه في خلال رحلتي هنا. السلك موجود في كل مكان هنا، اللي هي سلك روزز. هي بس اللي هيكون بيعصلك معايا في الاسند بتاع الشخصيه دي هما البهوات دول، ده وده، لان ده 4 نجوم. انا عاوز اجيب الحاجه ال4 نجوم، باضافه ان اكون بجيب ده طبعا هيفتح لي التالنت الجديده دي، وده هدف اساسي بالنسبه لي. لكن المشكله اصلا انا معيش حاجه ليفل بيها يعني وده برضه هيحتاج مني شويه حاجات ليفلات 3. فعلى اساس على اساس ان احنا نكون بنعمل كل ده. لكن حاليا تعال نكمل القصه. Sir, you're here. The 7 kites you asked for have been made to order. Would you like to take them now? Oh, 7 kites. Yeah. Yes, thank you. It's rare to see customers who want to buy this type of kite nowadays. In the early days, we used to get orders from people of all walks of life. Well, this is Mr. Zhongli from the Wangsheng Funeral Parlor, so he's probably well-versed in all these walks of life. We've talked about a whole bunch of things while traveling with him. He seems to know Liyue's favorite topics, money and government, really well, but he likes talking about less useful topics instead. Well, that's because I prefer to share fun things with you. Children's toys are very fun things, that's for sure. I enjoy watching the children at play as much as anyone else, but there is more to it than that. Finely crafted toys are well loved by children, but this craft itself has been honed over thousands of years, and there is meaning behind that. I have made kites in Liyue for 40 years, and I am intimately familiar with the forms passed down from my ancestors. The meaning of these 7 kites is far from banal. دي عارفة ان احنا هنعمل ايه بالطيارات الورق. اوكي. Indeed. These are decorations used in the rite of parting. The 7 kites represent the 7. Yeah. I took the liberty of coloring outside the lines when doing the insignia of the Animo Archon. As for the kite that honors the Geo Archon, one must follow the contract given right down to the last letter. These patterns are ancient, and you can also find them in the Golden House. Ah, Paimon's heard that name before. Huh? The design of this kite displays a firm grasp on the cyclicality and eternity so dear to the Electro Archon. These markings of tree and leaf pay due honor to wisdom and the passage of time. All this on a single kite. Truly astonishing. يبقى هو بيقول دلوقتي ان فكرة تصميم الطيارات الورق دي بتبقى مصممة لكل اركون معين، فالجيو اركون محتاج تصميم بالوان معينة بديزاين معين عشان يقدر يبقى يشرف الجنازة بتاعته. Justice flows across the surface of the waters. War rages like a flame, as does that which the Cryo Archon once.
The compliments of a learned man truly are pleasant. Well then, Granny Shan, I shall take these back with me. As for the payment, as for the baby بالنسبة اللي بتاع خلينا ندفع تاني صح؟ Well, allow me. Oh, a child. Hey, child. It's Child! No, I was merely passing through. الله يعني انت كنت معدي كده بالصدفة ها؟ I see Mr. Zhongli's the same as ever. When paying, well, when getting others to pay for him, he neither looks at the price tag nor his wallet. He knows a great deal about money, and about the trials of the common man. He just doesn't consider poverty to be something that could ever happen to him. امال عارف لما تروح تطلع مع واحد صاحبك يقول لك ممكن تدفع لي اصل معيش فكة هو كده. Or perhaps you could say that he cannot imagine himself lacking money. How has he not died of hunger yet? child, you are as fond of jokes as ever. Well then, since we've purchased our kites without incident, there's no need to take a break before moving to the next step in our preparations. بالمناسبة كايت احد او مش كايت قصدي كايت ايه جونغلي ده احد الشخصيات المهمة جدا اللي عاوزها في التيم بتاعي في المستقبل ان شاء الله. فاول ما ينزل هكون بحاول افتح عليه على قد ما اقدر لاني عاوز اكون بجيبه. لازم ده اساسي في اي تيم، لازم جونغلي يكون معايا. انا محتاج جونغلي، محتاج جينجلو اللي هو بتاع المية، واللي هي هوتاو، ممكن بنت، يعني بنت برضو مش هحتاج اول الدرجات دي، بس بنت اساسي برضو في التيم بتاع عشان الهيل. requires helping hands as well as materials. We should be able to find some people near the harbor. انت محتاج شوية ناس برضو عشان يقدروا يساعدونا في الجنازة. Oh, by the way, take this bag of money. You probably won't want to let Zhongli do the bargaining, if you know what I mean. اوكي شكرا على الفلوس. Seems I missed out on some interesting information. يب يا تشايلد انا عارف انك وراك مصيبة. I suppose I'll just have to find a more opportune moment next time. انا عارف ان الواد ده وراه مصيبة، انا عارف ان الواد ده وراه مصيبة. طب دلوقتي محتاجين ايه؟ محتاجين نلاقي ناس تشتغل معانا. هاي. Hiring help? Sure. But let me just say first that I'm a reserve member of the Adventurers Guild. I take adventuring commissions, but I don't do anything clerical. يا عم ولا كيك ولا بتاع. Venturing into the mountains to capture a few crystal flies seems adventurous enough. يعني يقول لك ايه؟ انت بتحب المغامرة لما تغامر للجبل عشان تمسك شوية فراشات، دي مغامرة اكيد. That's not hard. Almost a bit too easy for a reserve adventurer. Nah, never mind. I'll only charge you 15,000 Mora. 50,000 15,000. A most fair price. A pleasure doing business with. 15,000 هيكلفتي 15,000. سوري ضربة بس بص دي ضربة بتاعتنا. باترفلايز. A full day of odd jobs at Eugene Terrace. Whoa, that's expensive. Hero of Mondstadt? Well, you may never have heard of this hero, but it seems you've heard. ده التاني ده المود. بص بدل 25,000 هديك 20,000. ايه رأيك؟ اصل احنا دلوقتي معناش اللي ممكن نعمله. بلاش 20,000 هديك 18,000. ها This is too... This is... ماشي 20. This price will do. No اوكي. loss to me. اصل انت مش هتكلفنا كل الفلوس اللي معانا يعني عشان نقدر نعين واحد يشتغل معانا. ده انت بتقبض باليومية، فاللي هو ايه يعني شحات عاوز 20. اوكي انا فتحت مفيش مشكلة. تعالى واحد لتلاتة عامل. Oh, help? Sure. I tick. Oh, so what's the job? Let me see.
We are still missing some wooden implements over at Eugene Terrace. They aren't uncommon. No problem. That'll be 20,000 mora for a single trip. Done. اوكي يا عاوز 20,000 واحنا معناش 20,000. This is all you got? Then no can do. Child? No. He's putting up the money? Oh, still no. Wouldn't that mean I have to make 2 trips rather than 1? How about this? Let's make a trade. I'll take what you're offering right now. عاوز إيه تاني؟ And get me a single Chinxin flower, and I'll consider that payment for a detour to find this child fellow. How does that sound? اوكي انت عاوز We've got no كينشينج. choice. انت عاوز كينشينج. انا ما اعرفش اذا كان معايا الورد اللي هو عاوزها ولا لا. Have you brought the goods? Hey, that's pretty good. هي معانا كويس These things معايا. are with this Chinxin flower, I should be able to pacify my daughter tonight. اوه I'll تديها make sure the لبنتك؟ work is done before I return home. ايه ياي. دلوقتي تعالى نروح نكلم الشايلد نقول له الفلوس اللي انت عطيتها لنا كانت قليله يا تشايلد. فلوسك كانت قليله. انا عارف ان هو عاوز حاجه من ده كله. انا عارف ومتاكد ان هو وراه حاجه، وراه مصيبه. فمش عارف ايه هي المصيبه دي بالظبط لكن وراه مصيبه يا تشايلد. هاي تشايلد. All finished then? Splendid. Any leftover cash is yours to keep. A favor for the Fatui should never go unrewarded. لا احنا You ناقصنا. think you can buy us off with some loose change? No way! Paimon demands to know when the next payment is coming. Well, how does this sound? You give me the information I need, and maybe I'll leave the Northland Bank's vaults open and unattended for half an hour. What info do you need? لا مش هنديله اي معلومات يا بايمون. بايمون انا عارفك طيبه قوي لكن ده شرير. Does that mean you know what he's after? انت مش فاكره اللي حصل في المستجد؟ Yikes! You're right! Signora! يب سنيورا. You both need to calm down. I don't know what's gotten into you. وراك Just what is this مصيبه. about? The atmosphere got so tense all of a sudden. يب عشان فيك وراك مصيبه. Next, we need some everlasting incense. For this, we need to go to Boo Boo Pharmacy, the finest pharmacy in all of... Is everything okay? لا. Everything is fine. I was just informing them that they need not return the surplus mora. Now, if you'll excuse me, I must be going. باي تشايلد. وبرضه Definitely felt like child وبرضه wasn't real فعلا with us just now. انا اوكي الضربه دي بتشيل هيلسي. كويس اني عرفت الضربه دي بتشيل هيلث. اها الضربه بتشيل هيلث فاعتقد ان اعتقد ان الضربه دي بتشيل هيلث فانا مش عاوز اخاطر ابدا بان هيلث كله يتشال. تعال ناكل بس الاول بس كده. يس. طب بعد كده تعال نشوف. انا حاسس فان تشايلد ده وسنيورا الاتنين دول بلوتين. بلوتين واحد لازم يقلق منهم قوي. لازم فعلا يقلق منهم لان انا مش ضامنهم بنكله. بالذات سنيورا دي اللي خدت بتاع الميداليه من ايه؟ من فينتي. The reception is deserted. And it seems kind of spooky in here. لا هو مش فاضي. في حد بس قصير شويه. Hello? Is anybody there? Welcome to Boo Boo Pharmacy. كيكي. Ghost. Did you hear that? The reception, it seems. How about you go check it out and Paimon will bring up the rear. كيكي اطلع كيكي انا عارفك انك موجودة هنا. ياي. شفتك وانا داخل يا كيكي. كيوت سو كيوت. Oh my god, so cute. Oh, there you are. But you can't even reach the counter. Joke's on you. Paimon floats, so height is no restriction. ما انت عشان قصيرة برضو. انت قصيرة زيها بس انت بتطير. هي مش بتعرف تطير. Anyway, there's something weird about this one over here. What's the talisman doing on her forehead? It can't be. She's a zombie. She's a zombie? Welcome to Boo Boo Pharmacy. I am Chi-Chi. Oh, Chi-Chi, sorry. Chi-Chi. Once upon a time,
Chi-Chi died. Then, Chi-Chi was saved by the Adepti. Now, Chi-Chi is a zombie. إذا زومبي يعني أنت مونتي بعد كده الأدبتاي يرجعك تاني، فأنت تقنيا زومبي. Something like this would be unimaginable in Mondstadt. Hello, little girl. Do you sell everlasting incense here? Excuse me, sir. Did you bring your prescription? Surely no prescription is needed to purchase everlasting incense. It's not a controlled substance. أنت عاوز الروشتة عشان نشتري؟ ده مش حاجة عادية، مش حاجة خطرة يعني. Chi-Chi can get your medicine, but only if you show Chi-Chi your prescription. These are Chi-Chi's orders from Chi-Chi. Zombies are limited to acting within the confines of their orders. And somehow in this case, the zombie issues her own orders to herself. My dear Chi-Chi, we didn't bring a prescription, I'm afraid. But we do hope that you can still help us find some everlasting incense. Okay then. How did you manage that? عمل ايه كده؟ عملها ازاي؟ Chi-Chi helps you. You help Chi-Chi. Only fair. يعني احنا هنساعدك وانت تساعدين ها؟ Since when do customers need to do favors for customer service staff? Never mind. Just think of it as a peer-to-peer transaction. That way everybody wins. Sometimes in Liyue, the art of the deal is simply about victory via mental gymnastics. Go to Mount Tianheng, find the Guizhong Ballista, and hunt a cocoa goat. Please and thank you. Guizhong Ballista. I have heard of this device before. It's a kind of crossbow turret, installed on Mount Qinheng by an adeptus in the distant past. An early mechanical device. Located in Qinheng Pass, it was designed to automatically fire at large monsters, protecting Liyue from external threat. Mr. Zhongli really knows Liyue inside out. انت عارف ازاي كل المعلومات دي ها؟ Apparently not quite. This is the first I have ever heard of the Coco Goat. كوكو جوت. معزة الكوكو. The cocoa goat is a legendary animal, an adeptibeast. Did you want to add anything else? No, just that the cocoa goat is a legendary animal, an adeptibeast. ايوه بعدين يعني انت صوتك هادي قوي بيعصبني مع انك كيوت. What it looks like, don't know. Where to find it, don't know either. Where it came from, also don't know. انت عارفة انا هسيب بس انت كيوت. Very well then. Let's start by investigating near the Guizhong Ballista. Perhaps we will find some clues. What the heck is a cocoa goat? اوكي دلوقتي يا شباب اعتقد ان ده وقت مناسب جدا نكون بننهي فيه الحلقه بتاع النهارده. عارف ما عملناش كتير بس عشان اقدر اكون بجمع بس شويه موارد قبل الحلقه اللي جايه. لكن حاليا احنا محتاجين نروح نشوف الكوكو جود دي، يعني كوكو جود هنا. محتاجين بقى نروح نشوف الكوكو جود دي موجوده فين. لكن كده يا شباب بتمنى فعلا يكون الفيديو عجبكم، اتمنى تكونوا استمتعتوا واستفدتوا. انا فعلا مبسوط جدا ان جبت شخصيه جديده، شخصيه 5 نجوم. مش شخصيه 5 نجوم القويه جدا، الاس اس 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 تير. نكون بحاول الفل ليفل 70 ان شاء الله في اقرب وقت، بحيث نقدر نكون بنعتمد عليها اساسي في الدمج. انا دي عاوزها معايا مع بنت، لان بنت ده يعتبر هو السبورت بتاعي، هو ده اللي هيكون سبورت بالنسبه لي. فان شاء الله اكون بحاول اشوف ايه التقنيات بتاعتهم. فيتشنج هتبقى السب دامج بتاعتي. بصوا ده دامج، ده دامج، ده سب دامج، ده سبورت. فالسبورت بتاعي كويس. المين دامج، الاثنين دول المين دامج بتوعتي، الاثنين دول ممتازين الصراحه ويغنوا عن التعريف. وكل حاجه ممكن تعمل اي حاجه بيهم، لان الدامج بتاعهم بيبقى خرافي على ما اتوقع. لكن بكده شويه اتمنى فعلا يكون الفيديو عجبكم، اتمنى تكونوا استفدتوا بالحلقه رقم 25 من جينشن امباكت. واتمنى اشوفكم في الحلقه الجايه. ما تنسوش لو انت لسه جديد في القناه تشترك في القناه وتسيب لايك. يلا باي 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 باي.